السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله فغنشارك معكم هذا المشروب هذا اللي كيجي زوين ولذيذ في نفس الوقت، وبالاخص فهاد يعني فهاد الظرف هذا اللي هو شويه سخون. فكنتمنى الاعجاب ديالكم، كنتمنى لكم فرجه متعوده ان شاء الله. غادي ندوزو مع الطريقه ديال المشروب هذا. المهم اول حاجه انا عندي الماء تقريبا شويه سخون، غادي نحك درت فيه كاس ديال السكر، وغادي نضيف ليه يعني جوج قشرات ديال الليمون كما كتشوفوا، يعني جوج ليمونات اولا يعني برتقالات. فغادي نحكم في جهه رقيقه وما غاديش نحكم بزاف حتى يعني باش ديك القشره البيضاء ما تنزلش. من بعد غادي نقشر وحده، غادي نقطعها هكا طريفات صغار هنا كما كتشوفوا. غادي نحطها تما في هذاك الماء، ومن بعد غادي نضيف ليه العصير ديال الليمونه اخرى، يعني وحده غادي نقطعها طرف واخرى غادي من طبيعتها غادي نحيدو ديك القشره البيضاء صافي. من بعد هنا كما كتشوفوا راه غادي نخليهم تما هكا شويه مرقدين، لكن في الاخر غادي نضيف لهم مازال اي طرونس ديال الماء، لانه راه في الاول درت الماء سخون بعد غادي نزيد الماء بارد صافي. من بعد كنخليهم مرقدين واحد المده، المهم 3 سوايع بحال ما هكا، المهم باش ما كانوا مرقدين تيكون احسن صافي. كنصفيهم وكنديرهم بحال ما هكا في قرعه وكنقدموهم بحال ما هكا كنشربوهم، يعني هكا كيبقى يعني هذا كمشروب بديل بالنسبه للمناضه. فكنتمنى الاعجاب ديالكم، كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال القناه، ونقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر.